مساء الخير واهلا بحضراتكم على شاشة الفضائية المصرية على الهواء مباشرة، وليلة جديدة كل يوم جمعة بنتقابل على الهواء وصوت مصر. في الحقيقة النهاردة عندنا حلقة خاصة جدا، طبعا هنعرف مين هو ضيفنا، ولكن وهو أيقونة، يعني ضيفنا النهاردة هو أيقونة. نتمنى ان انتوا لما هتتابعونا يعني تستفيدوا من الحلقة، لان انا شخصيا سعيد بيها وشرف ليا كمذيع ان انا احاور ضيفي النهارده. بس قبل ما اقول مين هو ضيفي واتشرف بيه ونرحب بيه في صوت مصر، عايزين نقول ان شاء الله باذن الله في 10 من مساء الغد هتنطلق تايم سبورت، البث الرسمي لقناة تايم سبورت، القناة الرسمية المصرية الناقلة لكأس الأمم الإفريقية بالتعاون ما بين الهيئة الوطنية للإعلام وإعلام المصريين. قناة تايم سبورت هي أولى القنوات انطلاقا نتيجة هذا التعاون، والأستاذ حسين زين رئيس الهيئة الوطنية للإعلام بيتابع لحظة بلحظة اللمسات النهائية لهذه القناة الوليدة، هذه القناة اللي إن شاء الله كل المصريين هيتجمعوا حوالين الشاشة المصرية علشان يتابعوا مباريات الأمم الإفريقية. كأس الأمم الإفريقية كان 2019 الذي سيقام بالقاهرة، هيتم إذاعته على قناة تايم سبورت. تايم سبورت هتكون البث الفضائي بتاعها 11/4/4/9، أما البث الأرضي هيكون UHF 38. ده مستخدمي الاريال العادي. الماتشات هيتم اذاعتها ارضيا، ولكن تايم سبورت 24 ساعه شغاله. تايم سبورت بيتابعها رئيس الهيئه الوطنيه للاعلام بنفسه بالتعاون مع اعلام مصريين وتامر مرسي. طبعا شافوه تامر مرسي، انا هقولها وبصراحه شديده، تعاون محترم جدا جدا، شغل محترم. وعايز اقول لكم ان في تصريح مهم للاستاذ حسين زين رئيس الهيئه الوطنيه للاعلام، وبشكره على هذا الموضوع، اللي ان شاء الله تايم سبورت هتذيع مباراه نهضه بركان ونادي الزمالك المصري في نهائي الكونفدراليه يوم الاحد القادم. هيتم اذاعتها على تايم سبورت، هذه القناه الرياضيه اللي تضم نخبه من الاعلاميين الرياضيين والمحللين الرياضيين المحترمين المصريين والاكثر شهره في مصر والعالم العربي، على راسهم طبعا كابتن احمد شوبير، كابتن ايمن يونس، كابتن حازم امام، الشيخ طه اسماعيل، الزميل تامر صقر، سيف زاهر، وغيرهم من الناس اللي هيكونوا موجودين ان شاء الله. عماد متعب من المحللين، محمد ابو العيله، وزميلاتنا المذيعات المتالقات اللي ان شاء الله هيكونوا موجودين على هذه القناه. تايم سبورت هتذيع نهضه بركان مع الزمالك في كاس الكونفدراليه يوم الاحد، بغض النظر ان احنا اشقاء اكيد. المغرب ونهضة بركان، الزمالك اتغلب هناك 1-0، ان شاء الله نادي الزمالك عوضها هنا ويفوز بالكونفدراليه ونفرح كمصريين. واتمنى ان نهضة بركان ونادي الزمالك يقدموا مباراه تليق بسمعه الفريقين، لاننا نادي الزمالك بيمثل الكره المصريه وبيمثل مصر، ونهضة بركان بيمثل المغرب الشقيق. استقبال محترم من نادي الزمالك ورئيس نادي الزمالك لفريق نهضة بركان، الناس مبسوطة بوجودها في جمهورية مصر العربية. تايم سبورت هتنطلق بكرة في 10 مساء، وهتشوفوا مباراة الزمالك ونهضة بركان كما صرح الأستاذ حسين زين على هذه القناة إن شاء الله يوم الأحد القادم. خليني بقى أرحب بضيفي الكريم اللي مشرفني النهاردة، وأنا سعيد وزي ما قلت لكم وشرف ان انا احاور النهارده. هتكلم معاه في حاجات كتيره جدا، حاجات مختلفه، وانا هستفيد من الحوار لان عايز اسمع منه. وعايز اقول لكم كفايه حاجه صغيره، ضيفنا النهارده قعد البلد كلها سهرانه ليله كامله، 24 ساعه مصر كلها قعدت سهرانه لاكتشافاته الرائعه. هو الاستاذ الدكتور زاهي حواس، العالم الاثري الكبير، وانا عارف ان هو بالنسبه له العالم الاثري الكبير اقرب له، غير ان انا اقول له سيادة الوزير السابق. دكتور زاهي، ازي حضرتك؟ اهلا وسهلا. منور. كل سنه وانت طيب. كل سنه وحضرتك طيب. بشكرك اولا وجودك معانا. لا شرف ليا. وحضرتك موجود في الميعاد ونورت مسبيرو التلفزيون المصري. ربنا يخليك، ده بيتي. يعني دايما انا موجود في المكان ده. يعني التلفزيون المصري بالنسبه لي يعني حاجه يعني قريبه لقلبي، ودايما
لما بيطلبوني باجي على طول، غير اي حاجه تانية. نورتنا ربنا نورتنا. يخليك. اسمح لي وحضرتك بقى بصحه وسلامه، اسمح لي اننا في تقرير زملائنا في الاستوديو محضرينه، لو عملنا تقرير عنك هناخد حلقات وحلقات، بس في تقرير عن ضيفنا النهارده الاستاذ الدكتور العالم الاثري العالمي الكبير الدكتور زاهي حواس، وبعديه نرجع ونبدا حوار. هو ليس فقط عالم مصريات أو خبير آثار أو حتى عاشقا لمهنته، ولكنه فنان الآثار المصرية الدكتور زاهي حواس، الذي استطاع أن يسجل اسمه في التاريخ كأحد أكبر علماء الآثار في العالم، وأن يكون فخرا لكل مصري يرى صورته وهو بجوار رؤساء العالم ونجومه يجوب بهم المناطق الأثرية ويشرح لهم تاريخ مصر العظيمة. يعد الدكتور زاهي حواس بمثابة الكتاب الناطق بما تعجز الكتب عن نقله، فليس من الغريب أن يتعامل معه العالم المفطون بمصر القديمة على أنه سمة أساسية لها، فيستقبلونه في كل المحافل الدولية على أنه القادم من البداية وفجر التاريخ وشريان الحياة، لأنه أحد الملامح الفرعونية الأصيلة. عرف الدكتور زاهي حواس عالم الآثار المصري الأشهر في العالم بأنه المدافع الأقوى عن آثار مصر، وهو حائط الصد الشرس ضد دعاوى وأكاذيب أعداء التاريخ المصري. هو عاشق كل ما هو فوق أرض هذا الوطن وما هو مدفون تحت ترابه من تاريخ الأجداد وآثارهم، الذي يؤكد بكل ثقة أن أغلبه لم نره بعد، بل وينادي بأن نتركه للأجيال القادمة. ولد الدكتور زاهي حواس بمحافظة دمياط ليلتحق بكلية الآداب قسم الآثار، وتبدأ رحلته في عشق التاريخ المصري القديم، فيحصل على دبلومة في الآثار ليطير إلى الولايات المتحدة الأمريكية مستكملا رحلة دراسته لمدة 7 سنوات أخرى، يحصل خلالها على درجة الماجستير والدكتوراه. بعد عودته إلى القاهرة التحق الدكتور زاهي حواس بالعمل بالمجلس الأعلى للآثار، وتدرج في المناصب القيادية ليشغل منصب مدير آثار الجيزة، ومنها إلى منصب الأمين العام للآثار المصرية. نشر الدكتور زاهي حواس العديد من الكتب التي لاقت شهرة عالمية، كما حصل على العديد من الجوائز العالمية، وتم اختياره ضمن 8 مكتشفين في العالم عن طريق الجمعية الجغرافية، كما حصل على الدرع الذهبية من الأكاديمية الأمريكية للإنجازات. قام دكتور زاهي حواس بالتدريس في العديد من الجامعات، كما حضر في كثير من جامعات العالم، منها جامعة كاليفورنيا لوس أنجلوس، الجامعة الأمريكية بالقاهرة، وجامعة بنسلفانيا. اهلا بحضراتكم مره تانية. يعني احنا ده جزء صغير بصراحه دكتور زاهي، يعني احنا قلنا لو هنذيع بقى زاهي حواس هنقعد حلقات وحلقات، بس هذا العشق الكبير من زاهي حواس للاثار المصريه ليه؟ لا يعني دي حاجه ما تقدرش تقول ليه. هو يعني انا في حياتي كلها في البدايه ما كنتش عايز ابقى ادرس اثار، ولا كان في دماغي زمان. حتى وانا صغير كنت لما باجي القاهره وازور الهرم، يعني كنت بلعب كوره في الهرم، كنتش حاسس بالهرم لان ما حدش شرح لي الهرم، ما حدش قال لي ده ايه.
لكن في شبابي ما اتخرجت من الثانويه العامه كنت صغير في السن، دخلت الجامعه عندي يمكن 16 سنه ودخلت كليه حقوق. مع ان الناس كلها مقتنعه ان زي حواس ان هو صغير اطلاقا عمال يدرس في الاثار لا اطلاقا. وانا دايما يعني انا بلتقي كل شهر في اثناء الدراسه بروح جامعه من الجامعات بلتقي بالشباب، جامعه القاهره واسكندريه وسوهاج فبقول للطلبه كلهم قصه حياتي ما بيصدقوش. بقول لهم ان انا وانا في الجامعه سبت كليه الحقوق، رحت في كليه الاداب، دخلت قسم الاثار، وانا حتى مش عارف انا هطلع ايه. وما كنتش طالب مجتهد، كنت طالب بنجح بالقوه كل سنه. وطلعت معقول؟ والله، وخلصت الليسانس بدرجه مقبول بالقوه يعني. وبعد ما اتخرجت كان عندي 20 سنه خدت وظيفه كل واحد بياخدها، لو انت ذكي هتاخدها، لو انت مش ذكي هتاخدها. القوى العامه كانت بتعيننا كلنا. اوكي. فتعينت في الاثار، لكن لما دخلت مصلحه الاثار كانت ورا المتحف المصري لسه ما نقلتش، فما عجبنيش العاملين في حقل الاثار، وقلت ان انا لازم امشي اشوف وظيفه تانية. وحاولت اروح السياحه واروح الخارجيه، فشلت. رجعت تاني الاثار، فكان الله يرحمه الدكتور جمال مختار كان رئيس هيئه الاثار، فقال لي انت في قرار نقلك الصعيد، ليه ما سافرتش؟ ولو ما سافرتش انا هحاول لك التحقيق. فسافرت غصب عني وبدات رحلتي مع الاثار بالقوه. لكن لما عملت في حياتي اول حفاير، وفي الحفاير طبعا في اكتشافات بتحصل، فالعمال ندهولي، كنت انا قاعد في الخيمه وقالوا لي في مقبره طلعت. رحت المقبره فلقيت رئيس العمال، فقعد قال لي اقعد، قعدت جنبه قعد يعلمني. هو رئيس العمال ده في بلد اسمها قفط جنب الاقصر على طول، شمال الاقصر. البلد دي كل الناس اللي فيها خبراء في الاثار. شوف، عمال ما عرفوش يقروا ويكتبوا، لكن اتعلموا على ايد علماء الاثار الاجانب. فقفط دي كل اللي فيها عمال فنيين ايديهم زي الذهب. في الاقصر. في الاقصر البلد قفط شرق شمال الاقصر على شمال طول. الأقصر. يعني حوالي 30 40 كيلو. وبعد كده انت بتعلموا بقى، تعلموا العديد الاجانب يرمم يحفر، يعني اصبحوا خبراء. حتى الاب بيورث ابنه المهنه، ودول اشتغلوا معايا طول عمري. فانا اول واحد كان ايامها معايا الله يرحمه الحاج محمد ياسين، كان راجل عبقري ايده زي الذهب، يمسك التمثال البودره يحوله. معايا الرئيس عبد الوهاب، وابوه الرئيس حامد، والرئيس دكتور بقى، هو اسمه دكتور ما عرفش يقرا ويكتب. معقوله؟ ابوه سماه دكتور. اللقب الدكتور ده اسمه دكتور زي انت شريف، هو دكتور. ابوه لانه كان بيشتغل مع دكاتره في الاثار فعجبه كلمه دكتور فسمى ابنه الرئيس دكتور. حضرتك ما تنساش الاسماء دي ابدا؟ لا طبعا دي محفوره في لان دي بدايه حياتي اللي هي صقلتني وخلتني احب الاثار المصريه. ازاي؟ هي البراكتيك اللي فادت حضرتك في البدايه؟ لا ما هو بقى لما انا جيت جنب المقبره ولقيت في وسط المقبره في تمثال جميل، فالرئيس دكتور قال امسك الفرشه، مسكت الفرشه بدات انظف بقى التمثال عليه تراب ورمل، وانا بنظف على التمثال زي ما تقول النظافه دي هزت قلبي من جوه. معقول؟ فقلت كلمه جوايا انني عثرت على حبي وهو الاثار، فعشقتها مش حبيتها. فانت العشق ده، عارف انت لما تكون بتحب واحده وبتعشقها وبتتكلم عنها بتبقى بتتكلم بحب وحاجه، فده اللي حصل لي بالظبط. حياتي اتحولت. فلما انا عشقت الاثار لقيت نفسي جاهل، انا مش عارف حاجه. دراسه الجامعه اي كلام، ما اتعلمش حاجه. فقلت لازم اكمل بقى دراساتي. فدخلت جامعه القاهره وخدت دبلوم عالي في الاثار المصريه، وبعدين تقدمت الى منحه فول برايت وخدت منحه فول برايت. سافرت امريكا. لما رحت امريكا انا قابلت الاستاذ بتاعي وقلت له انا مش جاي هنا عشان اخد الدكتوراه، لان انا جاي هنا عشان اتعلم. لان انا لو عايز اخد دكتوراه كنت رحت براغ قعدت 3 شهور، او بولندا قعدت 3 شهور وخدت ورجعت دكتور. انا يعني انا جاي عشان اتعلم. فقلت لهم انا جاي اتعلم. قعدت 7 سنوات. 7 سنين دول هم كانوا العامل الاساسي في حياتي، ان انا اتعلمت بقى.
كنت عايز ايه من ال7 سنين دول يا دكتور؟ عايز اتعلم. عايز تتعلم ايه؟ عايز اتعلم عايز الأثر. تعرف ايه؟ انا عايز اعرف كل المفاتيح الخاصه بالاثار، سواء في العلم بقى، الخبايا، التاريخ، الاثار، الاهرامات، وتخصصت بقى في الاهرامات. فالتخصص بقى بتاعي ده، ولما رجعت وما رجعت ما قلتش بقى انا عالم اثار، لا، انا لازلت حتى الان. يعني انا سايب الاثار دلوقتي من 2011، لازلت يمكن بشتغل اكتر ما كنت بشتغل في الاثار. لازلت بحفر. انا بحفر دلوقتي، معايا فريق مصري متدرب على مستوى عالي. انا قلت لما مسكت الاثار، قلت حاجه مهمه جدا، لازم نبقى علماء في اثارنا قبل ما يكونوا الاجانب علماء اثار فينا. طب انا عشان اعمل كده اتعلم بقى، زي ما انا اتعلمت ونفذت لازم اعلمهم. فعلمت مجموعه من الشباب على اعلى مستوى، يمكن 500 شاب، دول اللي بيشتغلوا معايا دلوقتي بنحفر في وادي الملوك. وادي الملوك ده أيوة. بتكون من وادي الملوك الغربي، في مقبره امنحتب الثالث، ايوه، ومقبره اي اللي هو حكم بعد توت عنخ امون واتجوز مراته. وعندنا الوادي الشرقي فيه 60 مقبره، منهم مقبره توت عنخ امون. ممكن اقول لحضرتك حاجه صدقني فيها؟ ما رحتش وادي الملوك في حياتك؟ اه ما انا خفت اسالك ايوه، ما رحتهاش. واكسفك قدام لا لا الناس. لا خالص. طب ايه انا رأيك بقى؟ صريح على فكره. انا لو كنت صريح. اعرف ان انت ما رحتش وادي الملوك ما كنتش جيت النهارده البرنامج انا بتاعك. صريح. لا لو انت كلمتني لا لا وقلت حاجه لي- غير وادي الملوك. ها؟ لا حاجه غير وادي الملوك. ايه بقى؟ دخلت الهرم؟ انا ليه بحس دخلت انا ليه بحس دايما لما بسمع حضرتك ودلوقتي، حاسس ان كأن دكتور زاهي خدني معاه، دخلني معاه عند الفراعنه. معرفش، حسيتك انك مش استوديو. هو للدرجه دي انت عاشق للاثار والفراعنه؟ ما انا قلت لك القصه. لا انا قصدي انا حسيت ان انا حضرتك ان احنا الزمن راح بينا هناك بقى. ما انا قلت لك نقلتني. انت لما تكون بتحب حاجه بسيطه، لكن لما بتعشق حاجه، العشق ده حاجه تانية خالص، بيخليك بقى وانت بتتكلم عن، وانا بتكلم عن الاثار اكني بتكلم عن معشوقه ليا. فالعشق ده خلاني اتحول بقى. ودي على فكره نصيحه بقولها لكل الناس، بقول لهم للشباب، مش معناها ان انت فشلت في بدايه تعليمك خلاص، لا، ده بالعكس، ده الفشل ده انا حولته الى نجاح، وده عمليه مهمه جدا. يعني الموضوع مش موضوع التعليم، يعني الموضوع لو انت فشلت في حاجه ما تخليهاش توقفك، لازم تستمر في الموضوع فانا ده. يعني دايما حتى بقول انا نفسي هنا في الشباب بلاقي شباب صغير جدا بيعشق الاثار. انا عملت برنامج مع منى الشاذلي وجبنا 70 طفل، حسيت الاطفال فاهمين اثارنا. فانا كل سنه بسافر امريكا، بقابل 150 طالب من خريجي الثانويه العامه اللي هم النابغين في امريكا. شوف بقى بيعملوا ايه هناك. مؤسسه بتقوم اسمها ادفنتشرز اوف ذا مايند، مغامرات في العقل. بتقوم جايبه فلوس من الاغنياء ويبقى عندها بادجت كل سنه، تقوم جايبه ال 150 طالب من كل الولايات اللي هم نمبر 1 في امريكا، وتجيبهم في جامعه، وتجيب لهم 30 شخصيه امريكيه من المشاهير اللي هم بيحلموا بيهم، ممثل سينما، كاتب مسرحي، سياسي، الناس اللي الشباب دول بيحلموا بيهم. وانا بقى الاجنبي الوحيد. بنقعد معاهم في المبنى، يعني المدينه الجامعيه، الدورم بتاع الجامعه، نعيش معاهم 5 ايام، نفطر معاهم ونتغدى معاهم ونحكي لهم بقى قصه حياتنا، ازاي نجحنا. وانا الحقيقه يمكن دلوقتي بنعمل دي في الجامعات المختلفه، بان انا بروح بقول لهم القصه دي. ما انا كنت لسه عايز اسال حضرتك، حرصك ان انت تقابل الشباب وتروح الجامعات المختلفه وتقابل الشباب، يعني لا، انا بحس ان هم يمكن هم عايزين، يعني يمكن عشان هم عارفيني فعايزين يعرفوا الاثار من خلالي. فتلاقي لما بروح بلاقي المدرج، يعني انا والله رحت مع في جامعه القاهره وكنت سعيد جدا مع الدكتور خشت رئيس الجامعه ان احنا المبنى القبه ده 3 ادوار، والله ما كان في مكان فاضي. وده بين لك ان ازاي الطلبه عندهم حب، عايزين يعرفوا تاريخهم ويعرفوا حضارتهم. يمكن احنا المقصرين. انا دايما هقول لك حاجه، يوم 7 ابريل اللي فات ده، انا والدكتور مصطفى وزيري
كان في كشف في المنيا في حته اسمها الغريفات جنب تونة الجبل في المنيا. فدي بقى جبانه ضخمه جدا، توابيت بتاعت الكهنه خاصين الاله جحوتي، اله الحكمه. فالكهنه دول توابيت ضخمه جوه مقابر. فعملنا برنامج على الديسكفري تشانل على الهواء في 95 دوله. تخيل بنفتح توابيت مقفوله امام العالم كله. شوف ده بقى عمل لك للسياحه عمل ايه؟ خلى الناس كلها بتبرق عايزه تيجي مصر من الموضوع ده. انا بقى كلمني محمد الباز صديقي بيقول لي ازاي من التلفزيون المصري فين؟ قلت له التلفزيون هو حد قال لك لا؟ ما انت موجود اهو. قلت له للاسف انا زعلان لان الاعلام في مصر صحافه وتلفزيون بكل فئاته بيتعامل مع الكشف خبر. 4 صفحات في جورنال ما ينفعش. انت لازم الاثار دي. انت شايف الكشف المفروض يتم التعامل معاه ازاي؟ لا وحضرتك بتتكلم احنا بنعرض كل انا مثلا دكتور طارق شوقي صديقي وانا بتمنى الحقيقه ان هو راجل محترم وراجل يعني فعلا انا معاه 100% في التغيير اللي بيعمله في التعليم. وبعدين التغيير ده حتى اما الواحد يفشل مش فيها حاجه، لكن في النهايه التعليم اللي موجود ده تعليم ما ينفعش. صح. هو الراجل عايز يغير فلازم كلنا نقف معاه. انا قلت له كنت جاي معاه في الطياره قلت له يا دكتور انا نفسي، وهو لسه مقابلني في رمضان فطرنا مع بعض قال لي انا هعمل ده. قلت ان مدرسين الرسم في المدارس الابتدائيه يعلموا الاولاد الحروف الهيروغليفي 24 حرف بتاع الكتابه الهيروغليفيه. البومه طب دي ايه؟ ده حرف الام. يكتب اسم امه بالهيروغليفي. يعني نخلي الاطفال يعيشوا. انت عايز الموضوع يبقى فيه انتماء للبلد اللي انت عايش فيها. شوف انت لا يمكن عشان تخلينا نحب بلدنا اكتر ونموت فيها ونديها ونساعدها ونقف مع الدولة لازم تخليهم يعشقوا الاثار ويحبوها. فده مش هيجي غير عن طريق بقى ايه؟ المدرسة. كتاب المدرسة لازم يتغير، الكتابة الهيروغليفية لازم تتعلمها، التلفزيون لازم. هل في برامج عن الاثار؟ مفيش. انت دلوقتي بتعمل برامج توك شو، واحد يقعد يتكلم 3 ساعات ليه؟ عشان ايه؟ يكلمني 3 ساعات في ايه؟ طب انت عندك اعمل برامج في التلفزيون فيها مغامره تخلي الطفل قاعد يدخل الهرم معاك. يعني اعمل برامج في الاثار مثيره في التلفزيون. ايوه اعمل في الصحافه، اعمل في المدرسه. يعني احنا لازم في رايي الشخصي ان احنا نركز اكتر. طب بس حضرتك حاجه، لو التلفزيون المصري والهيئه الوطنيه للاعلام، انا بكلمك بصراحه شيء، والاستاذ حسين زين كلمه حضرتك وقال لك دكتور زاهي حواس عايزينك تعمل برنامج داخل التلفزيون المصري، تلفزيون بلدك اللي حضرتك بتقول دايما ده بيتك، وتهديه للتلفزيون المصري. انا موافق 100%، لكن انا مش عايز اعمل برنامج. لا انا بتحدث ما انا هرد عليك في ظل وجود بروتوكول مع اعلام مصريين مع انا موافق. مع شغل بس استنى بس هقول لك حاجه. انا مش عايز اعمل برنامج اقعد كده واقول لهم الهرم مش عارف ايه، مش هنصدق. محدش يسمعني. احنا زي حواس ده اللي يعني انا عايز اعمل برنامج ايه؟ يعني انا مثلا بفكر في حاجه في برنامج مهم جدا ويتمنى ان المسؤولين في اعلام المصريين يكونوا سامعيني. والاستاذ حسين زين رئيس الهيئه الوطنيه للاعلام راجل متستنيد جدا. عندنا مدن مصريه. عندنا اسوان، عندنا الاقصر، عندنا ادفو، عندنا كومومبو، عندنا اسكندريه، عندنا بلاد لا يقل عن 50 مدينه. كل مدينه لها تاريخ. انا بفكر في ايه؟ تعالى مثلا اسوان، نقوم واخدين ربع ساعه سريع معايا وانت بتدخل معابد فيلة، بتدخل كلبشه بسرعه، مش تقعد بقى لا بسرعه. مقابر الاشراف يعني تدخل بسرعه تبين تاريخ المكان ده، وبعد ربع ساعه ثانيه تدخل بقى على القهوه تقعد مع واحد غلبان تقول له معابد فيلة دي فين؟ تناقشهم. تناقش الشعب بقى في الشارع، هل عارف تاريخ اسوان ولا لا؟ الناس اللي عايشه في اسوان نحاول نعرفهم تاريخهم، وبعد كده ممكن تجيب بقى شخصيه مشهوره مثلا اسوان محمد منير اشهر. ايوه انا فاهم قصدك. تجيب محمد كمل منير انا معاك وتتكلم معاه عن. انا اتمنى والله يكون الاستاذ حسين زين شايفنا واستاذ تامر يعني برنامج زي ده اولا ما يتكلفش. برنامج وحضرتك عندك استعداد تعمله في التلفزيون فورا طبعا. انا اتمنى اعمل اي حاجه، لكن اهم حاجه ان ما اعملش برنامج
ممل عشان أيوة. الناس تنام. يعني عايز تنزل بالكاميرات أنت تلفزيون مصر طبعاً. على الشارع تعرف الناس بلدها واثارها ونقرب منهم يا ما هو دكتور. انت ما هو انا بقول لك انا بشوف برامج كتير جدا، واحد بتاع اثار قاعد بيتكلم عن الاثار بنام. انا بتاع اثار بنام بقفل، لان الاثار ممكن تبقى ممله، لازم تحط أيوة. الاثار بطريقه مثيره. ليه؟ اقول لك ليه؟ لان هقول لك حاجه، انا لما انت قلت ان انا سهرت الناس 24 ساعه. ليه؟ لان عملنا اكشن. الاكشن كان ايه؟ ان نمره واحد، هي مش مصر بس، ده العالم كله. لان عملنا ايه بقى؟ نمره واحد تابوت مقفول فتحناه للعالم كله. ونمره اتنين دخلنا انسان آلي. فتحنا فتحه، ده كان اول مره. والانسان الآلي دخل ومشي قدام الناس في العالم كله، دخل جوه الهرم. يعني حاجه، ورغم ان طبعا انت عندك طابور خامس ضد البلد بيطلع اشاعه. انا فاكر والله لا انسى البرنامج ده اتشاف في كل مكان في الدنيا. وانا عايز اعرف الناس اللي بتنجح هنا، وبرضو الحكومه اللي بتعمل حاجات جميله للبلد. والحقيقه ان كل يوم الواحد بيشوف حاجه جميله، لكن بتلاقي ناس انت شايف فعلا ان البلد مختلفه دلوقتي جدا. يعني انا عايز اقول لك حاجه، انت دلوقتي لما تمشي في مصر، نمره واحد تحس بالامان. نمره اتنين، انا بحس ده لان انا بقابل اجانب كتير جدا. انا كل شهر بقابل جروبات امريكيه على الاقل 5 جروبات بيتكلموا معايا. انت لاول مره بتشوف السايح ماشي في مصر. ملك بلجيكا بيقول لي لما انا قابلته، قال لي انا مشيت في السوق في اسوان، قلت له انا كان نفسي كاميرا تصورك. قال لي ليه؟ قلت له انا عايز الصوره بتاعتك دي تروح للناس كلها تقول ان مصر امان. هو كان خايف يروح الهرم لان طبعا راجل فاشل عمل حاجه كده جنب الهرم قنبله او حاجه، فخاف يروح. قلت له لا، انا مش هشرح لك ولا اخدك الحفايه بتاعتي غير ما تيجي معايا الهرم. قال لي طب اقنعني ليه هروح الهرم؟ قلت له هتبقى معايا ان انا اشرح لك الهرم دي كفايه. فالامان اللي انا حاسس بيه. نمره اتنين، شوف انت لما يجي رئيس الجمهوريه، لو الرئيس عبد الفتاح السيسي عايز شعبيه كان يزود الاسعار ويعني واقضي المده بتاعتي ونسقف، واحنا شعب نسقف. ده الراجل قال لا، انا بقى عايز اشتغل. عمل لنا يعني الحاجات اللي بشوفها في البلد انا بسعيد بيها، وسعيد ان احنا فيه انجاز، اقتصادنا بيمشي، يعني البلد فيها نهضه، وغصب عن الخونه اللي هو يجي يرمي قنبله عشان يهزنا. فانا يعني فانا نفسي اجي للموضوع المهم بقى اللي هو الاثار. ان انا نفسي اقف عند الاثار. ممكن نروح لفاصل اعلاني ونرجع لحضرتك تاني، لان انا عايز اسمع من دكتور زاهي ذكرياته في وادي الملوك، وعايز اسمع منه. ودي حاجه جميله ان خلاص خدنا منه وعد. لو التلفزيون المصري محتاج زاهي حواس، هو تحت امر الدوله المصريه طبعا. خلينا نروح لفاصل، وبعد الفاصل مكملين صوت مصر. تأمرني بأي حاجة تانية عشان الله؟ ثانية واحدة لو سمحت. بودي راح، وجودي ونودي راحوا. ما تيجي نسيبهم يروحوا ونقعد احنا مع بعضينا؟ لا. ام بودي راحت. تحب اجيب لك ديزرت؟ ملوش لازمة بقى. الحساب يستنى، بس تشجيع مصر في كاس الامم ما يستناش. احجز تذاكر الماتشات بكل سهولة من مكان واحد، تذكرتي.com. كل اللي عليك تدخل بياناتك، تستلم بطاقة المشجع، وتشتري تذكرتك. كده انت وصلت، عشان التشجيع مش هيكمل غير بيك، وتذكرتك مش هتلاقيها غير هنا. تذكرتي.com، اعتبرها اتحجزت. لمعلومات اكتر كلم 15 3 55. الكرة هي الرياضة الفريدة اللي بيتفق عليها العالم كله بدون منازع، من شرقه لغربه. بنعشق الكرة بكل تفاصيلها، قلبنا بيدق مع كل شوط، بنقف مع كل هدف. شجع بلدك على تايم سبورت. بنلون الملعب بالأعلام وبنهز الأرض بحضن. الكرة رياضة مش عادية، نجومها موهوبين، بلمسة منهم قادرين يشعلوا الملعب حماس.
ملحمة في 90 دقيقة مليانة مشاعر ولحظات فارقة بتتحفر في الذاكرة. تحديات وعقبات بتصنع أبطال. شجع بلدك على تايم سبورتس. المباراة بتبدأ هنا قبل الملعب. الكرة كواليسها أهم ما فيها. الكرة لغة، واحنا هنا عندنا مفردات اللغة دي، واللي يفهم تفاصيلها ويلعبها صح لازم يكون عنده خبرة. هنحكي ونفتكر ونعيش معاكم كل التاريخ. في الاستوديو التحليلي المباراة بتبدأ هنا قبل الملعب، والأحداث ما بتنتهيش مع صفارة الحكم. الصورة واضحة، المعلومة بتتبسط، والرسالة بتوصلك من غير طويل. في تايم سبورتس. شجع بلدك، شجع بلدك، شجع بلدك، شجع بلدك، شجع بلدك على تايم سبورتس. 31 شد بنشك، شارد اهو. 32 انزل اكتر، مش قادر بنزل اكتر من كده. ايه 33 طلع نفسك اطلع اهو. 34 جبت اخري. 35 اشوفك بكره. شفت بكره فين يا كوتش؟ البنش يستنى، بس تشجيع مصر في كاس الامم ما يستناش. احجز تذاكر الماتشات بكل سهوله من مكان واحد، تذكرتي.com. كل اللي عليك تدخل بياناتك، تستلم بطاقه المشجع وتشتري تذكرتك. كده انت وصلت، عشان التشجيع مش هيكمل غير بيك، وتذكرتك مش هتلاقيها غير هنا. تذكرتي.com، اعتبرها اتحجزت. لمعلومات اكتر كلم 15 3 55. وما زلنا معاكم على الهواء مباشرة، وضيفنا الكريم العالم الأثري الكبير العالمي الدكتور زاهي حواس. ليه عالمي؟ لأن هو بصراحة شديدة جدا عمل دعاية مجانية لمصر حول الآثار المصرية لسنوات وسنوات. هذا الرجل عشقه للدولة المصرية يفوق الحدود. دكتور زاهي، ممكن ارجع بالذاكره مع حضرتك لوادي الملوك؟ ليه خدت ال 500 شاب اللي بيتمرنوا معاك لوادي لا ما خدتش 500. او ليه وادي الملوك؟ ليه؟ شوف انا حفرت في 2005 اشتغلت في وادي الملوك. أوكي. وطلعنا يعني كان في سرداب موجود جوه مقبره سيتي الاول. المقبره دي مقبره اجمل مقابر وادي الملوك، بتاعت تاني ملوك الاسره 19، بيعتبر اهم ملك. والمقبره دي طولها 100 متر، وكان فيها سرداب كشفوا عائله عبد الرسول، واحد من الشيخ علي عبد الرسول. والشيخ علي ده قال لي على السرداب ده، فاحنا هم في 2005 دخلنا واشتغلنا ونظفنا السرداب، وصلنا تحت الارض ل 174 متر ولقيناه 174 والسد لقيناه مسدود. وطبعا ده كان اهم حاجه، احنا كشفنا سر هذا السرداب وبدانا نحفر في وادي الملوك. لان الحاجه الغريبه ان وادي الملوك ده فيه 64 مقبره قبل انا ما اشتغل. تتخيل المقابر دي كلها كشفها اجانب، ما فيش مقبره واحده في وادي الملوك كشفها مصري، ولم تعمل بعثه مصريه في وادي الملوك اطلاقا. فانا خلصت الحفاير في 2011 وطلعنا حاجات مهمه جدا. طبعا المشاكل البلد قابلتها، وقفنا كل حاجه واشتغلنا بقالنا سنه ونص دلوقتي. انا خدت من ال 500 دولي حوالي 10 بس. أيوة. 5 بيشتغلوا في وادي الملوك الشرقي. ايوه. لهم رئيس اسمه فتحي، و5 بيشتغلوا في وادي الملوك الغربي، ورئيسهم اللي هو شاب برضه صغير عفيف رحيم، ومعاه برضه مجموعه من الشباب بنشتغل بقى وبنشتغل في صمت. وطلعنا حاجات مهمه جدا احنا يمكن ما اقدرش اتكلم عنها لان لم تعلن بعد. ليها وقتها. لها وقتها باذن الله على اكتوبر الجاي ان شاء الله. وانا بدور على مقبره الملكه زوجة توت عنخ امون اللي هي جوزت آي. الست دي كانت لما الملك توت عنخ امون مات كانت صغيره، كان عندها 19 سنه. فالآي عايز يتجوزها، هو راجل كبير في السن، فعايز يتجوزها عشان ايه؟ يبقى له احقيه في الحكم، لان هو ما كانش لا ابن ملك ولا من العيله الحاكمه. فلو اتجوز عنخ امون هيبقى ملك. فهي رفضت وبعتت جواب لملك الحيثيين تطلب منه ان هي تتجوز ابنه. زمان زي دلوقتي ان انت كمصري ممكن تتجوز واحده اجنبيه، لكن مصريه تتجوز اجنبي مصيبه. فطبعا الراجل الملك الاجنبي ما صدقش، فبعت رسول، فالرسول رجع قال له الكلام صح، فقام بعت ابنه قتل قبل ما يوصل مصر، واحتمال اللي قتله يكون الحر محب القائد العسكري اللي هو حكم مصر
بعد ما مات اي. هو فعلا الحكاوي دي كلها موجوده على الجدران؟ هل كل عندنا الجواب، عندنا الجواب اللي هي بعتته يعني كل ده موجود طبعا كل ده يا موجود على اوراق البرد القصه دي. ده خطاب هي ارسلته واحنا بنتكلم عنه، لكن اللي موجود على المقابر والمعابد كلها اشياء بتخص القوه بتاعت الملك. الملك عشان يبقى اله لازم يهزم الاعداء، يوحد قرابين، يقدم قرابين للالهه، يوحد مصر العليا والسفلى، فتلاقي كل المناظر دي على المعابد. لو عملها بيبقى اله. والداخل المقبره عباره عن كتب سماويه، الكتب دي بتعلمه ازاي يصل في رحلته لما بيقابل اوزيريس في العالم الاخر. فيعني ما تلاقيش في المقابر دي بقى اي حاجه خاصه بالحياه الشخصيه بتاعت الملك نفسه، مفيش حاجه. لا، لكن بيبقى على الجواب ده على بردي. وليه عايز تلاقي المقبره بتاع زوجة توت عنخ امون؟ يعني انا حاسس ان حضرتك كانه تحدي. لا يعني مش تحدي، لا اطلاقا. يعني مش تحدي. انا بقى هل هتفك سر معين؟ لا، وطبعا كشف مقبره لملكه في وادي الملوك هتقلب الدنيا كلها. وبعدين كمان احنا بندور على مقبره الملكه نفرتيتي، ونفرتيتي دي يعني طبعا ملكه ساحره طبعا. اسمها سحر كله طبعا. يعني انا لما حاولت ارجع راس نفرتيتي من برلين، وعملنا خناقات مع برلين وقصص وحكايات ولسه انا حتى لحد النهارده انا بحاول حتى ان انا اعمل جمعيه من المثقفين المصريين والاجانب، وان احنا نطالب بعوده راس نفرتيتي، لان العالم دلوقتي بدا يبقى عنده صحوه. ماكرون ملك رئيس فرنسا قال احنا اخذنا اثار من دول افريقيه اثناء الاستعمار، ما استعمرنا افريقيا عايزين نرجعها تاني. متحف في امستردام بيرجع الاثار. يعني هناك صحوه في العالم كله حسوا بتأنيب الضمير لانهم سرقوا الاثار. يعني انت لما تبص حجر رشيد، حجر رشيد ده رغم ان هو لما الفرنساويين بعث نابليون البعثه الفرنسيه فك رموزه طبعا وخدوا معاه فرنسا، يمكن فاد الاثار المصريه، لكن خدوا بدون وجه حق، وبعدين اداه بدون وجه حق للانجليز، موجود في المتحف البريطاني لحد دلوقتي. فانا كنت طلبت ايامها علشان اللي فك حجر رموزه هو كان فرنسي، فقال لك ده اليان ده بتاعنا يعني. لا، هم ادوه هديه للانجليز وهو موجود في المتحف البريطاني دلوقتي. لكن انا بس مش احقيه يعني، احنا ما انا بقول لك عايز نرجع تاني. ما انا بقول لك خدوها بدون وجه حق. فانا لما حبيت كنا هنفتح المتحف الكبير ده في 2015 لولا الاحداث. رايك فيه ايه صحيح؟ كويس ان حضرتك فتحت احنا اللي عملناه. لا انا فاهم. هيبقى رايي فيه ازاي؟ مش لا يعني رايك ان انت تجمع كل هذه الاثار في هذا المتحف. لا، هل حاسس ان هو حدث تاريخي؟ المتحف المصري الكبير بيعتبر اهم مشروع ثقافي في العالم في القرن ال21. ما تعرفش العالم كله وكل انسان في كل مكان في الدنيا بينتظر يوم الافتتاح. عشان كده انا دايما بقول لصديقي الدكتور خالد العناني، اقول له يا دكتور خالد احنا عايزين قريب في 2020 نبدا نعلن اليوم، لان الناس لازم توضب نفسها. انت لازم تديني فرصه 6 شهور عشان استعد اجي الافتتاح، لان العالم كله هيجي لك في الافتتاح. حتى انا انت عايز تعمله عالمي، عايز تعمل ضجه يعني. المفروض اننا كدوله نعمله ضجه. لازم هذا المتحف افتتاحه هي ضجه عالميه. يعني انا في المده اللي فاتت دي من حوالي سنه قلنا بعد افتتاح المتحف ممكن نعمل اوبرا لتوت عنخ امون. فانا الفت اوبرا عن توت عنخ امون، لان اوبرا عايده خلاص ادبت وبقت مستهلكه كتير جدا. وجبت واحد موسيقار ايطالي مشهور، وجبت واحد يعمل السيناريو باللغه الايطاليه. ويوم 30 باذن الله هنقابل الدكتور مجدي صابر. هذا رجل عظيم، راجل فنان عظيم، رئيس دار الاوبرا. عاملين اجتماع معاه ومعايا الجماعه الايطاليين طبعا. واحنا بنرجو ان الدكتوره ايناس عبد الدايم تكون موجوده. فنانين، انت طبعا فنانين. وهنعرض عليهم بقى الموسيقى بتاعه الاوبرا دي، عشان في يوم بعد الافتتاح ممكن الاوبرا دي تعرض في ليله من ليالي الافتتاح. انت شايف حضرتك ان فعلا انك طالما بتعمل كده يبقى نجيب توت عنخ امون واخترت الموضوع كده؟ لا، هو طبعا عشان انت حياه توت عنخ امون فيها اثاره وفيها طبعا. وممكن تعمل منها ده تميمه الامم الافريقيه. تعمل منها دراما. يعني ممكن تعمل دراما ما ترتبطش بالتاريخ بس بالقوي، لكن تعمل دراما في القصه دي بحيث تبقى اوبرا جميله جدا
فانا عملت فيها نقط جميله يعني. انا هسألك سؤال وهتجاوبني بصراحة. دكتور زاهي يقول ايه للناس اللي عماله تحفر في بيوتها عشان تلاقي لها تمثال اثري؟ ومعلش انت راجل عالم اثار كبير والحاجات دي ليها ثقل وليها، تقول لهم ايه؟ لا هو شوف، هو في هوجه حصلت بين الناس. الهوجه دي كانت قبل 2011 على فكره. يعني قبل 2011 كان بيتصل بيا ناس كتير جدا يقول لي جالت رساله على الموبايل يا محمد امك تركه الاثار بتوزعها فتعالى بسرعه، فانت تجيلك الرساله. فانت لو عارفني هتكلمني اقول لك ده كلام فارغ. لو انت مش عارفني مطمع هتتصل بالراجل ده يقول لك تعالى وهكرمك ده ثمن بسيط ويضحك عليك ويديك اثار مقلده. مقلده. دي الحاجه نمره 2. طلع هوجه بين الناس حكايه الزئبق الاحمر. قال لك وهذا الموضوع بيعتقد فيه المثقفين مش الجهله بس هو ده حقيقه اطلاقا. لا يوجد. ازاي ده حضرتك عالم اثار كبير انا بقول لك والناس كتير اتعملت افلام عن الزئبق الاحمر. بقول لك ده لا يوجد شيء اطلاقا اسمه الزئبق الاحمر، ده موهم بين الناس. الزئبق الاحمر الكلمه دي يمكن طلعت لما الاتحاد السوفيتي انهار وبدا يبيع حاجه في اليورانيوم بتاع الذره فكان اسمه الزئبق الاحمر. لكن القصه هنا في مصر في تابوت كشف من اسره 27 في سقاره، دخلوا سائل فخدوا السائل ده حطوه في ازازه صغيره وكتبوا عليه الحكومه المصريه واتحط في متحف التحنيط في الاقصر. الفهلويه بقى اللي هم بيضحكوا على الناس يقولوا في زئبق احمر، يقول لك دول لزاد فيها زئبق احمر. لا يوجد حاجه في الدنيا اطلاقا اسمها الزئبق الاحمر اطلاقا. يعني هو اتاخد من تابوت سائل. لا ده موضوع تاني بقى، ده بقول لك ده هم لا فعملوها زئبق احمر وخلاص. لكن مفيش زئبق احمر اطلاقا. هم بيعتقدوا يقول لك في حلق الموميا لو جه السائل ده ممكن تسخر بيه الجان، ده كلام فارغ وكذب. يعني مفيش حاجه اسمها احياء مومياويه؟ لا يوجد، ده كل كلام نصب. معلش انا بس عارف يعني احياء المومياوات والافلام اللي احنا دي افلام؟ دي افلام، دي في دراما مش حقيقه اطلاقا. وبعدين حكايه الذهب بقى لما اللي انقذ المتحف المصري في 2011 يوم 28 بالليل ال1000 واحد اللي دخلوا، اللي انقذ المتحف ان الناس اللي داخله في دماغهم حاجتين، الذهب والزئبق الاحمر. لو ما كانش في دماغهم ده كان المتحف ده اتبهدل. المتحف ده اتسرق منه 54 قطعه فقط. لما انا طلعت واسمح لي ان انا احيي حضرتك لان حضرتك من الناس اللي كادوا ان هم يفقدوا حياتهم دفاعا عن المتحف المصري، لان كانت هوجه وكان في قصه كبيره وانت رحت عشان كانك مواطن مصري، يعني كنت اياميها كمواطن مصري وعالم اثار مصري بيحمي المتحف المصري والاثار المصريه. يعني فعلا الناس كانت داخله عشان الذهب والزئبق الاحمر. وانا لما طلعت في CNN بعديها وقلت ان المتحف المصري بخير، لان ما كنتش اقدر اقول المتحف اتسرق. لما عملنا الجرد ولقينا مسروق 54 قطعه وانا رجعت كلهم ما عدا اللي ناقص 17 قطعه تماثيل برونزيه صغيره قد كده مالهاش قيمه اطلاقا. فاللي انقذ المتحف اللي داخل في دماغه الزئبق الاحمر والذهب. لو في دماغه الاثار لان تمثال صغير اهم من الذهب. طبعا. فربنا ستر ان المومياوات كانوا بيدوروا على المومياوات كانت مقفوله محدش شايفها. حجره الذهب مقفوله بقفل. فبالتالي ربنا حافظ على المتحف عشان ربنا دايما بيحفظ البلد دي، بيحفظ مصر. يا رب يحفظ البلد دي دايما. هنروح لفاصل وبعد الفاصل مكملين مع ضيفنا العزيز. انا سعيد جدا بالحلقه معاك بصراحه، يعني هي حلقه بالنسبه لي انا في السي في في موضوع وادي الملوك ده لازم ارجع تاني لوادي الملوك وما سر وادي الملوك. انا عايز اعرف لان الناس كتير في العالم اما بنتكلم من اصدقائنا يعني يقول لك هو في سر، ايه هو؟ انا عايز اعرفه من حضرتك لو ليه سر. يعني النهارده عرفنا ان في زئبق احمر وعرفنا ان في ناس بتبيع حاجات مقلده، بس بعد الفاصل خليكم معانا لان هسال دكتور زاهي حواس هل فعلا في حاجه اسمها لعنه الفراعنه ولا مفيش؟ بعد الفاصل.
اهلا بحضراتكم مره تانية. دكتور زاهي، هل فعلا وادي الملوك ليه سر؟ هو سر وادي الملوك ان في هذا الوادي كشف اجمل واهم مقبره في الدنيا. 4 نوفمبر سنه 1922 ده يوم تاريخي في حياه علم الاثار، لان هوارد كارتر لما كشف هذه المقبره طلع جوه المقبره قعد يشتغل 10 سنين. طلع 5398 قطعه، اغلبها قطع ذهبيه وفضيه. مش هو اللي كشف، ده في عيل صغير كان جايبه من عيله عبد الرسول اسمه حسين، عنده 12 سنه، كان بيجيب الميه كل يوم على حماره الصبح، والعمال يساعدوه. بقى الزير ليه من تحت كده راوند، فلازم يحفر له عشان يحطه في الارض، وهو بيحفر للزير لا المدخل بتاع المقبره، هو بيحط القعده بتاع الزير. فطلع على هوارد كارتر يجري. طلع بقى ايامها كلام قال لك ان هوارد كارتر كان جايب معاه عصفور كناريا، فرئيس العمال قال له العصفور ده هيبقى هو اللي هيجيب لنا الخير وهيجيب لنا البتاع ده. بقول لما المقبره اكتشفت جه كبرى كلت الكناريا، وطلع بقى حكايه لعنه الفراعنه انتشرت في الوقت ده. وانتشارها اكتر لما لورد كارنافون اللي هو بيمول المقبره ايوه مات بعد 5 شهور بالكشف، وطلعوا اشاعات بقى قال لك ده في لدغته حاجه وتسمم او كبرى، وان المقبره كان فيها نصوص لعنه. طبعا الكلام ده مش مظبوط. مفيش لعنه فراعنه يا دكتور، معقول يعني هو مفيش لعنه فراعنه؟ يعني هو شوف، يعني المصري القديم كان بارع في السحر بلا شك. حتى القرآن الكريم بيقول كده والكتب السماوية كلها. لكن مش ممكن السحر يستمر حتى سحرة فرعون يعني ده كانت معروفة يعني. لا يعني انت اما تبص اللي اقول لك قصة واحدة في السحر. يعني عندنا بردية بتتكلم على ايام الملك خوفو. الملك خوفو كان قاعد زعلان في القصر بتاعه متضايق، فابنه قال له انت متضايق ليه؟ قال له انا بفكر ازاي ابني حجرة الدفن في الهرم بتاعي. فابنه قال له انا اعرف واحد ساحر اسمه جدي. الساحر ده بيعرف ازاي يقطع رقبة الانسان ويطلعها فوق ونزلها تاني، ويعرف سر الاله تحط اله الحكمة عشان تبني الهرم بتاعك. فقال له هاتهولي. فجاء الساحر جدي قدام خوفو في القصر في الجيزة. فخوفو سأله قال له بتقدر تقطع رقبة؟ قال له اه. قال له تعملها؟ قال لا ما اقدرش اعملها مع انسان. قال له طب اجيب لك سجين؟ قال لا السجين انسان. جابوا له وزة وقام عامل قطع رقبتها لفوق ونزلها تحت وطلعت تجري قدام الناس. دي قصة مكتوبة قدامنا. فإذا السحر مش ممكن يستمر. لما المصري القديم على المقابر اللي احنا بنطلعها يقول لك كل من يفتح مقبرتي يدخل مقبرتي سوف تأكله التماسيح وفرس النهر والأسود. هوارد كارتر لورد كارنافون لما مات الحقيقة طلعت إشاعات كتير جدا. قال لك كان قاعد فندق شيبرد، لما روحه طلعت الكلب بتاعه مات في القلعه بتاعته في انجلترا. طبعا صعب ازاي ربطوا الامور ببعض. هي محاوله ربط. وهو بيموت قال لك النور قاعد يطفي ويعلى. فحصل فيه مصادفات كثيره جدا. لكن تعالى بقى اقول لك ايه حقيقه لعنه الفراعنه. لو الاوضه دي اللي احنا قاعدين فيها كان جواها موميا، والموميا دي قعدت 3000 سنه، وانت قمت داخل من الباب وفتحه ودخلت الاوضه، الموميا بتطلع جراثيم غير مرئيه، فالجراثيم دي بتقرص المكتشف فبيموت. فقال لك لعنه الفراعنه. لكن احنا بنعمل ايه دلوقتي؟ لما بنكتشف المقبره بنسيبها لما 3-4 ساعات لما الهواء الفاسد يطلع والهواء النقي يدخل ومفيش حاجه يعني تبقى زي غازات او جراثيم بالزبط. نتيجه الضغط جراثيم غير مرئيه فهي اللي بتموت الناس. لكن بس لعنه الفراعنه بقى كلمه مثيره بالنسبه للسينما. اتعمل هوليوود عملت افلام كتيره جدا عن الموميا ولعنه الموميا وعوده الموميا. ده في فيلم تم ضمان اخر فيلم وبصراحه خلت يعني انا يوم ما اتعمل فيلم المامي ده الجديد مع توم كروز نفس اليوم انت عارف جه التوداي شو في امريكا عملوا برنامج معايا هنا 5 دقايق وجبنا كان في موميا في المتحف المصري اسمها الموميا الصارخه، واحد فاتح بقه كده، وفي موميا تانية انون مان ايه برضه فاتح بقه، فصوروه لكن ما رضوش خافوا يعرضوه الصبح بدري لان البرنامج ده بيتعمل الصبح بدري. لكن عملنا برنامج مع الموميا بتاعت رمسيس الثالث وازاي اتقتل. كان رمسيس الثالث ده مراته
وابنه عملوا عليه مؤامره اسمها مؤامره الحريم وحاولوا يقتلوه، لكن في البرديه ما اتقالش انه اتقتل. لكن انا لما حطيت تحت الاشعه المقطعيه عرفنا انه اتقتل. انا بدات المشروع من حوالي 10 ايام، المشروع المصري لدراسه المومياوات الملكيه. لان احنا كل المومياوات الملكيه المفروض تتنقل للمتحف الكبير في الصيف الجاي ده اللي احنا فيه ده. فقبل ما تتنقل احنا هنعرض الموميا وتماثيل جنبها بتاعت الملك، وقدام الموميا كل الحاجات بقى الخاصه بالسيتي سكان. نعرف مات ازاي والامراض اللي عانى منها كان ايه، لان الفيلم معمول على الموضوع ده بالظبط. يعني كل موميا هيبقى جنبها الادله العلميه انه ازاي مات وايه الامراض اللي كان بيعاني منها في نفس الوقت. فدي كلها حاجات ظريفه قوي. انا اتمنى لك التوفيق واتمنى لحضرتك كل نجاح. والوقت على فكره عدى بسرعه. انا نفسي يبقى في حلقات وحلقات وتنورنا، واتمنى اننا نستغل الوعد اللي اداهولنا دكتور زاهي حواس، واتمنى من رئيس الهيئه الوطنيه للاعلام استاذنا استاذ حسين زين هذا العقل المستنير اننا نستغل دكتور زاهي حواس ومن استاذ تامر مرسي واعلام المصريين، اننا الراجل عنده استعداد يعمل برنامج على التلفزيون المصري واهداء للتلفزيون المصري وينزل ويروح ويعرض الكلام ده كله. اظن ده حاجه جميله نستفيد منها ودعايه جميله لاثارنا، ويبقى حاله من الانتماء الجميل. وكلمه اخيره تطلع من قلب المواطن المصري العاشق لهذا الوطن، زاهي حواس، اللي مصر كانت دايما في قلبه طول ما هو كان بيدرس في امريكا واشتغل في قنوات اجنبيه ورجع تاني لهذه الدوله. تقول ايه؟ لا، انا اقول لكل المصريين ان احنا عندنا اعظم بلد في الدنيا، لا يوجد بلد في الدنيا زي مصر. طب عشان اثبت الكلام ده لازم نتعلم تاريخنا واثارنا ونحفظ ازاي احنا كنا بنحكم الدنيا كلها بالحق والعلم. لو عرفنا ده هندي لبلدنا الحبيبه اكتر واكتر. استاذ دكتور زاهي حواس العالم الاثري الكبير، انا بشكر حضرتك وجودك معانا، وان شاء الله يكون لنا لقاء اخر، وشرف ليا مره ثانيه ان انا احاور حضرتك، ودي حلقه بالنسبه لي انا تاريخيه. يعني بشكرك شكر جزيل للعالم المصري الكبير العالمي دكتور زاهي حواس. خلصت حلقتنا النهارده من صوت مصر، استنونا يوم الجمعه الجايه وحلقه خاصه في صوت مصر، وكل سنه دايما وانتم بألف صحه وبخير وسلام. الى اللقاء.